فاتورة الموتور صار لي 18 مليون و560 ألف. شو لي؟ صار في 2340 كيلو وات. 2003 قد ايه؟ 2340. ليه من وين جبتن هول؟ هلا بعدني شايف عدادي. شوف منيح. وخصم لك كمان ولو يا زعيمة، انت حبيبة قلبنا. انا هيدا تبييض الطناجر تبعك معي ما بيمشي. عليكي كمان 500 ألف انترنت، بس هالشهر قوينا ال connection احسن من هيداك الشهر. وخروطي يعني من خرا لاخرا. سيسرينا زعيمة. اجمع لي اياهم لشوف قد ايه صاروا. 19 مليون و60 ألف. بس انه يعني كمان انا عندي تدوير موتورات وصيانة. لك العمى شو بتنقوا له؟ لك شو عم تشتغل ببلاش؟ رح تدفعي او بتصرف؟ لا يا رمشة، انا ما هيك ما بتمشي. لا بمشي وبدك تدفعي. لك روح صحي. عن ابوكم، عابو اللي خلفوكم، على ابو السفستك تبعكم. ما بقى في ضمير وانسانية.